يا رب أشهد أنك الرحيم لم تفعل شيئا في الخلق لتؤذيهم، ولم تحملهم فوق طاقتهم لتشقيهم، ولا ينقص من سلطانك من عصاك، ولا يزيد في ملكك من بالطاعة أتاك، ولا يرد أمرك من سخط قضاءك. يا رب نسألك بقدرتك التي حفظت بها يونس في بطن الحوت، ورحمتك التي شفيت بها أيوب قبل أن يموت، ألا تبق لنا هما ولا حزنا ولا ضيقا ولا سقما إلا فرجته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. النهاردة بقى جبت لكم حاجة جميلة وموفرة وكل ولادنا واحنا كلنا بنحبها، وهو البرجر. وهعمل لكم بطريقة النهاردة لازم نقتصد فيها على قد ما نقدر. يعني نص كيلو لحمة هعمل لك منه كمية كويسة، كمية كبيرة من البرجر، وطبعا اللحمة مضمونة وكويسة غير بتاعت بره. طبعا احنا مش عارفين مصدرها ايه. اول حاجة هنجيب نص كيلو لحمة، وهنجيب بيضة واحدة، وكوباية بقسماط ناعم، وبصلاية كبيرة، والتوابل بتاعتنا الجميلة اللي هي فلفل اسمر، حبهان ورق لورا، وبهارات لحمة اللي هي المشكلة، وبابريكا مدخنة، وملح. طبعا من كل حاجة نص معلقة. حابة تزودي في التوابل ماشي. هنضيف اول حاجة البصلاية، طبعا ناعمة جدا، بشورها ناعم جدا عشان ما تبانش في البرجر، وعليها البيضة وعليها التوابل بتاعتنا. هنضيف معلقة بيكنج باودر، وهي دي حاجة أساسية معانا عشان خاطر البرجر بتاعنا ما يكشش. وهنضيف عليها كوباية البقسماط الناعم بتاعنا. طبعا احنا مش هنحط هنا فول صويا، لأن الفول صويا مش حلو، يعني مش مفيد. فهنضيف بداله كوباية البقسماط، وهي دي أهم حاجة معانا اللي هتزود لي الكمية بتاعة البرجر. حابة ان انت تضيفي كوباية ونص ماشي برضو، هتبقى جميلة جدا، بس انا حبيت اجيبها لك بالمقادير دي، وهيعمل معانا كمية كويسة من البرجر. طبعا هنخلط الخليط ده مع بعض كله، وبعدين هنضيف اللحمة، وهنعجن كويس اللحمة بكل المكونات اللي احنا حطيناها مع بعض. لازم نعجنها ونخلطها كويس مع بعض لحد ما حضراتكم شايفين. حسيت ان اللون فاتح شوية بتاع اللحمة، هنضيف لها حوالي ربع معلقة بابريكا مدخنة كمان، وهنقلب كويس لحد ما الخليط كله يندمج مع بعض زي ما حضراتكم شايفين. وهنبدأ بقى نقطعها كور صغيرة بالحجم اللي انت عايزاه. انا هنا عملتها حوالي 15 كورة، يعني 15 برجراية. حابة ان انت تقلدي، هي كانت صراحة سمكها حلو وتخين وجميل، فانت حابة تقللي شوية ماشي براحتك، تقللي يعني في كمية الكرات. حابة تزودي البقسماط برضو براحتك. هنا عملنا الكرات بتاعتنا كلها بتاع البرجر، وهقولك برضو ازاي لو ما عندكيش الاسطمبة اللي هي بتاع البرجر، هقولك تعمليه ازاي بطريقة سهلة جدا، ويعني مش عايزين نكلف بعض، نحاول على قد ما نقدر نعمل كل حاجة بايدينا. اول حاجة طبعا هنا هنجيب الاكياس بتاعتنا، اكياس اللي هي الكيلو عادي، هتفتحيها من الجنبين زي ما حضراتكم شايفين كده. هتقصي من الجنب المقفول، والجنب التاني اللي بالطول برضو هتقصيه، تفتحيه كده فتحة كبيرة بحيث ان الكيس يتفرد معاكي بالشكل ده. وفي اكياس بتبقى مفرودة جاهزة كده، بس انا عندي الاكياس دي قلت برضو ان انا لازم اتصرف واعملها بالشكل ده. هجيب كورة كورة وهضغط عليها كده زي ما حضراتكم شايفين. هحاول ان انا ادورها بايديا، هضغط عليها واحاول اخليها دايرة كبيرة، لان هي لو كشت معاها هتكش حاجة بسيطة يعني مش كتير زي ما حضراتكم شايفين كده. وهفضل اساوي في الجناب بتاعتها يعني بصباعي كده، وهحاول ان انا الف اكني بلف دايرة، بتظبط معايا وبتبقى جميلة جدا وسهلة، مش متعبة ولا حاجة.
طبعا انت لو فكرت تجيبي البرجر ده من بره، طبعا انت مش ضامنه اللحمه، مش عارفه ايه نوعها ولا عامله ازاي ولا ايه مكوناتها ولا ايه الحاجات اللي بيضيفوها عليه. فانت اضمن ليكي ولولادك ان انت تعمليها في البيت، وعارفه ايه اللي بتضيفيه وايه اللي بتحطيه، والمكونات كلها مفيده، ما حطيتش حاجه يعني، وكل حاجه موجوده في البيت. برضو هنا اخدت الكرة التانية وفردتها، فضلت اضغط عليها واحدة واحدة والفها بايدي زي ما حضراتكم شايفين. هنا الكيس ده اللي انا فتحته بياخد معايا 5 برجرات، 2 على الاجناب وواحدة في النص، وهوريك التطبيقة بتاعتها بتطبقها ازاي عشان لو حبيتي ان انت تشيليه في الفريزر. سهلة جدا برضو، لازم يبقى فيه فاصل بين كل برجراية والتانية عشان طبعا ما يلزقش في بعضه. زي ما حضراتكم شايفين هنظبطها، ضغطنا عليها وفردناها وبنظبطها من الجناب. طريقة سهلة جدا مش متعبة ولا حاجة، وبتعملي بقى الفردة اللي انت عايزاها، عايزة ترققيها براحتك. هي كده كده يعني بتبقى سميكة شوية لما بتحمريها او بتقليها يعني في الطاسة، فزي ما انت حابة. هنا هنضيف واحدة كمان في نص الكيس عشان نستغل الكيس كله مش عايزين ان احنا نسيب حاجة. هنا نص كيلو عمل معايا 15 برجراية، كل لفة فيها 5 برجرات. حابة زي ما قلتلك انك تقللي تزودي برضو على ذوقك وراحتك. اهو هنا جبت اول برجراية، حطيت طبعا انا قفلت الكيس بتاعنا بعد ما خلصت، حطيت كيس تاني فوقيه من اللي انا فاتحاه، وحطيت اول برجراية ولميت عليها التانية والتالتة والرابعة و5 برجراية زي ما حضراتكم شايفين، بقى كلهم فوق بعضيهم وفي فرق ما بينهم في الاكياس. هنضيفهم بقى في التلاجة شوية عشان يتماسكوا مع بعض كده، وهنبدأ بقى نعمل الخضار بتاعنا الجميل نقطعه. هنا طبعا فلفل، عندك طماطم، خيار، خس او كابوتشا، يعني كل اللي موجود عندك واللي انت بتحبيه، لان طبعا اولادنا كل واحد يوليه رأي في الخضار ده. هنقطع الفلفل الكمية بقى اللي انت عايزاها. هنا قطعنا الفلفل كله بتاعنا شرايح كده رفيعة عشان لما نضيفها في الساندوتش تبقى يعني حجمها كويس. وهنجيب الطماطم بتاعتنا نقطعها برضو شرايح زي ما حضراتكم شايفين كده. والخيار برضو نقطعه شرايح رفيعة، بس هنحاول نعمله زاوية كده عشان خاطر الشريحة تبقى أطول معانا وأكبر، والحاجة اللي تناسبك انت برضو وراحتك. وهنا بقى هنجيب الخس، طبعا احنا بناخد الورق الخفيف بتاع الخس، انا كنت طبعا قطعاه معلش، فانت لو عندك هتاخدي كمان اخر ورقة من الخس لانها دي اللي تبقى خفيفة وناعمة. عندك كابوتشا برضو هتبقى جميلة جدا. كده قطعنا الخضار بتاعنا، وهنعمل بقى ايه طبعا ايه اللي بيبقى جميل وكويس مع البرجر. طبعا كل الولاد بيحبوا بطاطس الشيبسي، انا جبت لكم البطاطس الحمراء دي، حبيت اوريها لكم. البطاطس دي جميله جدا وممتازه في التحمير وفي الشيبسي وكل حاجه، احسن نوع بطاطس، لان في ناس قالت لي نوع البطاطس اللي انت بتجيبيها، فانا حبيت اوريها لكم. قشرنا البطاطس بتاعتنا وبنحاول كده ان احنا نقطعها ايه شرايح رفيعه جدا بايدك. عندك المكنه بتاعتها ماشي تقدري تعمليها، حابه ان انت تعمليها في المبشره ماشي، بس انا حبيت اوريها لكم ان انا ايه بقطعها على ايدي شرايح رفيعه جدا، بتبقى جميله جدا في الشيبسي. هنا بقى هنسخن الزيت عشان نحمر البطاطس، وهتضيفي بقى ايه حبه حبه من البطاطس كده وتفرديهم بايدك، وانتي بطاطس الشيبسي بالذات هتفرديها في قلب الصينيه كده
عشان خاطر ما تبقاش ايه لازقه في بعضها. طبعا الزيت سخن معانا. احنا حطينا كل الكميه وسيبناها شويه تتحمر. هنحاول نشوف كده نقلبها، لقيناها لسه طريه خلاص نسيبها عشان ما تتكسرش مننا. ورجعنا تاني والبطاطس معانا اتحمرت وبقت جميله جدا. نبدأ بقى نصفيها كويس. وبصراحة البطاطس دي جميلة، أحسن شيبسي بتاع بره كمان أحسن منه. وهضيف طبعا التوابل الجميلة اللي أنا قلتلكوا عليها قبل كده عند العطار، توابل شرق أقصى. هنا بقى جبنا البرجر بتاعنا، سخنا الطاسة، حطينا يا دوبك هي معلقة زيت واحدة، لان هو برضه هينزل لي نسبة دهون بسيطة يعني. هنبدأ بقى نحمر البرجر بتاعنا، هنقلبه على الجنب التاني. سهل وبسيط وجميل ومفيد جدا، وان شاء الله هيعجبكم. وطبعا ما تنسوش اللايك والشير والسبسكرايب، واي تعليق نحب تقولهولي يا ريت، يعني كلنا بنتعلم من بعض ونستفيد من بعض. هنا اتحمر معانا البرجر الجميل. طبعا هتحمري بقى الكميه اللي انت عايزاها، عايزه تعمليه كله ماشي، عايزه تعملي الكميه اللي تناسبك وتشيلي الجزء في الفريزر برضو بيبقى جميل جدا في الفريزر وجاهز، وبتطلع على طول على الاكل يعني. واحلى برجر ممكن تعمليه في البيت، والطعم جميل وروعه جدا، وبألف هنا وشفا. اتمنى ان تكون الحلقه تعجبكم، وكون يا رب قدرت اوفر لكم كده على قد ما اقدر في ظل الغلا اللي احنا فيه ده. الشيبسي جميله زي ما حضراتكم شايفين. وهنعمل بقى الساندوتش البرجر الجميل اللي كلنا بنحبه ونبقى هنتجنن كده عليه بره. بص سمك البرجرايه جميل، وبتاكلي لحمه طبعا انت مش ضامنه بقى بره ده بيتعمل ازاي. هنجيب بقى الكايزر بتاعنا وهنحط في الاول الخس، وبعدين الطماطم، وطبعا على حسب ذوقك وعلى حسب اللي انت بتحبيه. وهنحط البرجر والفلفل والخيار، واحلى سندوتش برجر ممكن تعمليه في البيت، احسن من اي مطعم. واتمنى ان الحلقه تكون عجبتكم ويا رب تستفادوا منها، وشكرا جدا ليكم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على نبي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله. يا رب، أشهد أنك الرحيم لم تفعل شيئا في الخلق لتؤذيهم، ولم تحملهم فوق طاقتهم لتشقيهم، ولا ينقص من سلطانك من عصاك، ولا يزيد في ملكك من بالطاعة أتاك، ولا يرد أمرك من سخط قضاءك. يا رب. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.